ها اللي قلت لكم اخوتي العزاز في الفيديو ديال الصباح، هي قلت لكم هاد الناس اللي كيدخلوا وكيكتبوا لسميرة في التعاليق بان المخسور مشى عند ولادو، بان المخسور شافوه الناس من مع ولادو، بان هاد الشيء هذا اللي تقال كامل غير باش يشوشروا على سميرة وما يخليوهاش تعتمر في الخاطر بالخاطر ديالها. وفعلا اليوم كنتاكد في الفيديو ديال المخسور بان هاد الهضرة كاينه وهاد الهضرة موثوقة 100%. وباش نثبت لكم وتكون عندي المصداقية خوتي العزاز، هي في الفيديو ديالهم ديال اليوم كيقول عفوا نشوشو سربي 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 راني باغي نمشي عند العون القضائي. باش المنتقدين اللي مع سميرة مي غادي يشوفوا هادشي غادي ينوضوا يتكلموا، وباش غادي تنوض واحد الضجة كيفاش راه مشى عند الاولاد، راه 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 راه. ولكن اخوتي العزاز ثقوا بيا، راه ما يقدرش يمشي عند ولادو بصفة نهائية. ما كاين لا عون قضائي، ما كاين لا شافوه مع الوليدات، ما كاين حتى شي حاجة. اللي كاين واللي ما هو في الامر هو باغين يشوشروا على سميرة فقط، لا اقل ولا اكثر. وغادي نجوز كذلك من بعد المنتقمين ماشي المنتقدين، المنتقمين اللي كينتقموا من سميرة بالصور ديالها، وغادي نتكلموا عليهم. ولكن قبل من هاد الشيء هذا غادي نقدم تحية وانا معكم كما العادة. السلام عليكم حبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى يلقاكم هاد la vidéo في تمام الصحة والعافية. خوتي العزاز، لايكاتكم وتعليقاتكم والهلا يخطيكم علينا يا اغلى واعز متابعين، راكم عزاز وغاليين. شكرا للجيش سميرة، شكرا لكم من القلب، شكرا لكم على التعاليق ديالكم، على les likes ديالكم. كنتمنى خوتي العزاز تزيدوا هاد القناة القدام بلايكاتكم وتعليقاتكم، وكثروا لنا من التعاليق. وكنشكر المتتبعين الاوفياء اللي فين ما كنحط شي فيديو كيكونوا حاضرين معايا بالتعاليق ديالهم وكيشاركوني في الفيديو ديالي، يعني كيشاركوني بالاراء ديالهم وبزاف د الحاجات اللي كنكون انا ما منتبهاش ليها وكينبهوني هما. شكرا لكم اخوتي العزاز من القلب، راه اكيد حنا مع سميرة قلبا وقلما، هكا كيقولوا اكيد. وهادشي اخوتي العزاز اللي كيروج حاليا راه غير مجرد شوشرة على سميرة باش ما تدورش على خاطرها، ما تعتمرش على خاطرها، وزيد وزيد. ولا عقلتو المرة اخرى مي كانت سميرة ما كيناش من قبل، ماشي هاد المرة هادي اللي مشات لكندا، لا المرة الاخرى اللي كانت عاوتاني مسافرة، راه الحاجة بشحمها ولحمها مشات باش تشوف الوليدات. لاحظتوا ولا ما لاحظتوش؟ يعني هما كيبغيو يديروا الشوشره، وهيداك ماشي يعني بغات عيد تمشي تشوشر على شني كدا وكدا، يعني ما مشات يعني نيشان وغادي دي ديك الوليدات وغادي تدخل بخيط ابيض وزيد، لا غير كيما كنقولوا دارت النشبه ولا ما عرفت كيف كيقولوا، لا الخشبة ولا مصياده، المهم وخلات باش كلشي كيهدر وهادي. وفي الاخر مي خرجت كذبت لينا وقالت لك هادشي ما كاينش كامل، المهم وخلات داكشي هكاك وصافي. واخا عملنا نداء ولا وتينا الحاجة وتينا المراة الكبيرة وتينا، ولكن كلشي هادشي هذا بان مع خوسيفينا. راه خوسيفينا فتحت المستور وبينت حتى هاد الحاجة، راه سبحان الله كاملين بهم. مسقيين من نفس المغرف. اذا حتى شي واحد ما يثيق بان فعلا هذا الراجل ماشي يشوف ولادو، ما يقدرش يشوف ولادو، لا في الام حاضره ولا غايبه، راه مجرد شوشرة لا اقل ولا اكثر. غادي ندوز لهاد المنتقمين اللي حاشا واش يكونوا منتقدين صراحة الله، اللي كيهزوا الصور ديال سميرة وكيلعبوا لها بالجسم ديالها. واحد خيتي، واحد مولات القناة، هزت الصورة ديال سميرة وكتلعب لها بالصدر ديالها بهادي، وكتقول لك شو هادي اللي ماشا تعتمر كيفاش ماشا. السيدة لابسه جلابه، شنو بغيتو؟ هاد لبس درباله لابسه جلابه مستورة، الجلابه هي هذيك. شنو راه نتينا اللي شفتيها هيداك، حنا ما شفناهاش، حنا شفناها السيدة ماشا تعتمر، السيدة ماشا دير المناسك ديالها، السيدة الحمد لله تحقق الحلم ديالها بعد الاحلام، من الحلم ديالها تحقق، رجعت عتمشي للعمرة كل عام، عتكون مرشده مع المرشد، عتكون مؤطره، وزيد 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 وزيد. ولكن نتوما الله يهديكم والله يهدي ما خلق، شوفوا كيفاش كتلعبوا بالسيده، شوفوها هنا، شوفوها كيفاش، شوفوا المفاتين ديالها، شوفوا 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 الى اخره. والسيدة يلاه مشى، يعني ما تبقاش لابسه ديك الجلابه، راه غادي تزولها وتلبس حاجة اخرى وزيد وزيد. وكاملين الصلاة على النبي ماشيين بالجليبات، كلشي لابس الجلالب. واش بغيتو هاد لبس درباله ولا بغيتو هاد لبس خنشه او واش هاد الام ما يصلحلاش؟ كيقول لك علاش تمشي وخلات البنات وخلات البنت كبيرة وعزبه وكذا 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 ومشات. فين مشات؟ مشات تعتمر. راه حنا امهات وبولادنا وبالازواج ديالنا، وكنضطروا كنسمحوا في ولادنا وكنمشيو كنخليهم حتى حنا مع العائلة. كتجي شي موت هيدا، كتجي شي صفار، كتجي شي هذا شي فرح وضروري خصك تحضر له ديال العائلة، ولادك كيقراو ما يمكنش تديهم معاك. المهم كتكون ضرورة. لا السميره لا، والسميره لا يجوز، حرام عليها وحلال على غيرها. فهمت؟ لا السميره، سميرة راه خلات وليداتها في امان، في الحفظ والصون. مادام هاد الاب اللي ما باغيش يدير صله الرحم مع ولادو، واللي ما باغيش يتقرب من ولادو، وما باغيش يدي ولادو، وما باغيش وما باغيش وما باغيش وما باغيش، الخبر في راسكم. اذا راه سميرة قال لك ربي راه ما كيسد الباب حتى كيفتح بيبان. اذا سميرة ربي فتح عليها بيبان اخرين. كاينه الصديقة ديالها، كاينه الحاجة الاستاذة اللي معاها فاطمة، كاينين الحادة، كاينين العروسة حادة. المهم كاين حبيباهم، يعني خالهم ديال هاد الوليدات كاين، يعني عطا الله اللي يدير الخير، فهمتوني؟ وهذا حبيباهم يعني خالهم ديال هاد الوليدات راه معاهم في الدار ما كيفارقهمش. وقال لك شنو مشات دير، وخلات العزبة وخلات ودارت وفعلت وخلات العيال ومشات وكذا وكذا وكذا. ماشي غير سميرة لام، نتوما بالله عليكم واش ما كتخليوش ولادكم في الضرورة وكتمشيو كيوقع شي افات، كيوقع شي موت، كيوقع شي عذر، كيوقع شي، مالكم واش جاهلين؟ انا كنشوفكم واقيلا جاهلين، ماشي هما هادوك. ولو كانت سميرة ما تيقاش في هاد الناس ما تخليش ولادها وتزيد. مهم الله يهدي ما خلق. هادشي اللي غادي نقول لكم، وكما قلت لكم اخوتي العزاز هادشي غير شوشرة باش سميرة ما تكونش على خاطرها. هذا انتقام وليس انتقاد. وهذا هو la vidéo ديالي، وكنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ونقول لكم السلام عليكم لفيديو قادم ان شاء الله.